السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا أحباتي في وصفة جديدة من الوصفات التقليدية الناجحة والمضمونة. وقبل ما نشرع في الوصفة كنتمنى تصليوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وصفتنا اليوم أعزائي وعزيزتي تعد من الوصفات الفعالة والمجربة لعلاج الكحة الزكام. كتنظف لنا الشعب الهوائية وكتحمينا من الإصابة بالعدوى والفيروسات. هي مزيانة بالخصوص في هذا الفصل ديال الشتاء كما كتعرفوا. في البرد كنمرضوا بزاف بالزكام، وكما أنها كتقوي لنا المناعة ديالنا وكتعمل على تنظيف الجهاز التنفسي وطرد البلغم بطريقة نهائية وإلى الأبد، بمكونات بسيطة ومتواجدة في كل بيت. فقط جربوها وما غتندموش، غتنفع الصغير والكبير وغترحموني عليها أكيد. هذه كما العادة وصفات طبيعية ومجربة ومضمونة، كتعاوننا بزاف انها تقوي لنا المناعة ديالنا واننا نبراو ونشافاو. فباش ما نطولش عليكم لا فيديو، كنتمنى ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم كما العاده والتعاليق المحفزه ديالكم، هذا فضلا منكم وليس امرا. الناس اللي اول مره كتشوف لا فيديو ديالي كنتمنى تشترك وتفعل زر الجرس ودير سبسكرايب وتفعل زر الجرس باش توصل بكل ما هو جديد وباش تعمل فائده وتكبر الاسره ديالنا. اذا المكونات الاساسيه والعناصر المهمه اللي غنحتاجوها في هذه الوصفه كما ذكرت لكم راها متواجده في كل بيت، وعندها واحد القيم غذائيه كبيره وكبيره بزاف. فاول مكون هو اللي غتشوفوا امامكم في الصوره، هو البصل. وقبل ما نبداو في الوصفه غادي نقولوا بسم الله على بركه الله. البصله كما كتعرفوا غنحتاجوا حبه واحده، ويستحسن استعمال البصل الاحمر. علاش الاحمر؟ لانه كيتعتبر العلاج الفعال، ولانه ايضا المفعول ديالو قوي وعنده واحد الفوائد عظيمه وعظيمه للغايه. فاول شيء كنقشروها وكنغسلوها اكيد، ولا يخفاكم منافع وفوائد البصل الاحمر هي جد كثيره. كتمنع الفيروسات، بالاضافه الى انه تعتبر مكون غذائي ومضاد حيوي، فهو يعتبر أيضا علاج طبيعي للكحة والزكام وكذلك الربو والحساسية. المهم من بعد ما غادي ناخدو هاد البصله ديالنا، من الافضل تكون متوسطه الحجم، ماشي كبيره او صغيره، مهم تكون متوسطه. غادي ناخدوها نقشروها ونغسلوها مزيان، وعاد غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي نديروها في هاد الوصفه. فقط كما كنقول لكم ديما اختاروا البصل الاحمر ماشي الابيض. صافي هنايا انا غادي نقوم بنقشرها ونقيها. كما كتعرفوا راني فايته حاطه واحد الوصفه بالبصل الاحمر حتى هي كتقوي المناعه مزيان ضد نيت هذا الوباء وضد هذه الامراض اللي كنعرفوها. مزيانه. غادي نخلي لكم مجموعه من الوصفات في صندوق الوصف اللي هي كتحارب لينا مزيان لهاد نزلات البرد وهاد الامراض اللي تنعانيو منها، الكحه، سعال الحراره، ارتفاع الحراره، والى غيرها. غادي نخليها لكم في صندوق الوصف الروابط ديالها. صافي انا هنايا غادي نقوم بحكها، غادي نحكها مزيان لانني انا غنحتاج فقط الماء ديالها. المهم غادي نحكها مزيان، ومن بعد ما حكيتها عاد غادي نوريكم الطريقه او لهذا باقي العناصر. المهم غادي ناخدو واحد الزلافه او اناء باش غادي نصفيو ديك البصل ديالنا. كما ذكرت لكم غادي نحتاجو فقط الماء ديالو، والباقي البصل ممكن تزيدوها وتضيفوه في الوصفات اخرى ديال الطبخ. صافي انا هنايا غادي نصفيها. كملاحظه ممكن هاد الوصفه يستعملوها حتى الناس اللي تيدخنوا او المدخنين. علاش؟ لانهم كيكونوا كيعانيو بزاف مشاكل الجهاز التنفسي والرئه، فغادي تعطي معاهم واحد النتيجه زوينه وغادي تنفعهم. واي واحد تيعاني مشاكل الجهاز التنفسي فهي غادي تنفعو اكيد. صافي من بعد غادي نضيفوا المكون الثاني اللي هو مهم، اللي هو الحامض. وكما كتعرفوا عنده بزاف ديال الفوائد
بحيث أنه كيحتوي على فيتامين سي بحال البرتقال اللي هو مهم وللغاية. كيقضي على الميكروبات ونافع لنزلات البرد والزكام، كيسرح لنا الجهاز التنفسي وكيرد حاسة الشم والتذوق. ولا بغيتو تعرفوا اون ديتاي المعلومات الخاصة به بالتفصيل رجعوا الفيديوهات السابقة، راني حاطاها يعني في القناة، فغادي تعرفوا. انا باش ما نطولش عليكم غناخد نصف حامضة غادي نحاول نعصرها وناخد يعني الماء ديالها، ومن بعد غادي نضيف له يعني باقي المكونات. صافي هنايا من بعد ما عصرتها مزيان غادي نضيف ليها تقريبا ملعقة كبيرة من العسل، عسل حر او طبيعي ديال النحل من الافضل. ولا يخفاكم مدى الفوائد القيمة اللي تحتوي عليها العسل: ضد السعال، الكحة، رفع المناعة. غادي نحاول نخلطوا يعني الخليط ديالنا او جميع العناصر باش تجانس مع بعضها ويولي لنا على شكل سيرو طبيعي. هاد السيرو يعني حسن يعني من شحال من حاجه، لانه طبيعي فيه مكونات طبيعيه وزوين كينفع. واخا يجيكم المذاق ديالو يعني تيكون البصل مذاق شويه مجهد، ولكن ديك العسل شويه تتحليه لينا، هذا علاش كنضيفوه، وبالاضافه للفوائد القيمه ديالها كما ذكرت. صافي من بعد ما غادي نخلط مزيان وجيدا غادي ناخذ كاس اللي غادي نوضع فيه المشروب ديالي، وغادي نصفيه يعني من ديك العظومه ديال الحامض ولا هذا. صافي غادي نصفيه، ومن بعد ما غنصفيه هذا هو المشروب اللي تنحصل عليه. يعني ماشي شي وصفه اللي هي صعيبه، وصفه يعني سهله ممكن اي وحده ديرها، واخا تكون يعني مساليه مريضه مدقدقه راه غادي تنوض توجدها. ومن بعد غنضيف يعني اخر مكون اللي هو القرنفل، وما ادراكم ما القرنفل والفوائد ديالو العظيمه. غندير من 4 حتى ل 5 ديال الحبات ونخليهم يطلقوا في ديك المشروب ديالي. القرنفل فايته هضره على الفوائد ديالو، رجعوا للقناه بالخصوص الوصفات اللي تتهضر على تقويه المناعه وضد الاوبئه، ضد الوباء، ضد الامراض ديال نزلات البرد والزكام وغيرها. باش ما نطولش عليكم لا فيديو، كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم. جد سهله وبسيطه كما ذكرت لكم، فقط دوموها وطبقوها. والطريقه ديال الاستعمال هي طريقه سهله، كنديروه دائما قبل ما ننعسو، وباش كتعطي المفعول ديالها. وكناخذوا مده 3 ايام حتى 7 ايام، وعاد غادي تلاحظوا يعني الفرق والشفاء باذن الله. صافي كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم، كنتمنى تعجبكم وتنال رضاكم. بارطاجوها مع احبابكم وكاع الناس اللي عزاز عليكم باش تعمل فائده وتاخذوا الاجر يعني، وبخصوص مع كل مريض. مهم خذوها دائما قبل النوم وتغطاو باش تعرقوا، كتخرج كاع السموم من الجسم وكترتاحوا وكتنوضوا بخير وعلى خير. يلا حبيبتي دعموني باللايكات ديالكم، وشكرا على المتابعه، والى فيديو اخر باذن الله.